السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فير جاب عنوان: الرجاء يستأنف تدريبه بعد عودته من زامبيا، والسلامي يبرمج حصتين تدريبيتين استعدادا للديربي. وغيستأنف فريق الرجاء الرياضي اليوم مجموعة تدريبه استعدادا لمواجهة الديربي البيضاوي ضد الغريم التقليدي ضمن منافسات الجولة العاشرة من البطولة الوطنية. ومنح الإطار الوطني جمال السلامي لاعبيه يوم راحة بعد العودة من زامبيا في رحلة استغرقت 10 ساعات مع توقف تقني بمطار ليبروفيل في الغابون. وبرمج جمال السلامي جوج حصص تدريبية تأهبا لمواجهة الوداد في قمة الجولة العاشرة من البطولة الوطنية. خبر في نفس السياق بعنوان: تحفيزات وجوائز خاصة للاعبي الرجاء تهم مباراة الديربي. وبتفاصيل الخبر: بدا تفكير واستعداد فريق الرجاء الرياضي لمباراة الديربي المقبلة ضد غريم التقليدي لتحديد متصدر البطولة الوطنية، خاصة وأن الفريقين متساويين في النقاط في قمة جدول الترتيب. وأكد مصدر خاص أن لاعبي الفريق غيكونوا أمام تحفيزات مالية مهمة وجوائز خاصة بمباراة الديربي إلى حققوا الانتصار على الوداد. وتابع أن خطوة تحفيز اللاعبين كتجي من اجل زياده الرغبه والحماس عندهم من اجل تقديم كل ما في جعبتهم في مباراه الديربي سعيا للانتصار والانفراد بالصداره. جماهير الرجاء الرياضي تطالب الاندلسي بالاسراع في ملف تجديد نجم بارز. وفي تفاصيل الخبر اشادت جماهير نادي الرجاء الرياضي بحارس المرمى انس الزنيتي، وذلك بعد المستوى الكبير اللي قدموه ضد نكانا الزامبي لحساب الجوله الثانيه من دور مجموعه كاس الكاف. وطالبوا انصار فريق الرجاء المكتب المديري اللي كيقود رشيد الاندلسي بالاسراع في تجديد انس الزنيتي اللي غينتهي عقده مع الفريق الاخضر بمجرد انتهاء الموسم الرياضي الحالي. واعتبروا مشجعي الرجاء تمديد مقام الزنيتي مطلب اساسي قبل التفكير في تعزيز صفوف الفريق خلال سوق الانتقالات الصيفيه المقبله. وكيتعتبر انس الزنيتي من افضل الحراس اللي حملوا الوان الرجاء الرياضي مؤخرا، بحيث توج معه بالبطوله الوطنيه كاس العرش وكاس الكاف والسوبر الافريقي. عبد الاله الحفيظي رجل الجوله الثانيه لدوري مجموعات كاس الكاف باحصائيات مميزه. وخرج صانع العاب فريق الرجاء الرياضي عبد الاله الحفيظي باحصائيات مميزه، وذلك بعد فوز فريقه على نكانا الزامبي اول امس الاربعاء في اطار الجوله الثانيه من دور مجموعات كاس الكاف بهدفين ل0. وحسب الموقع العالمي سوفا سكور المختص في الاحصائيات، فعبد الاله الحفيظي هو اللاعب اللي صنع اكبر عدد من فرص التسجيل في ثاني جولات كاس الكونفدراليه ب5 ديال الفرص. وفيما يلي احصائيات عبد الاله الحفيظي ضد نكانا الزامبي: تمريره حاسمه عطات الهدف الثاني لفريق الرجاء، 37 تمريره دقيقه، 5 الفرص، 3 المراوغات ناجحه، رجل المقابله بتنقيط 8.1. نوح وائل السعداوي بعد مواجهه نكانا سعيد بقياده الفريق للعوده بانتصار ثمين من زامبيا. وفي تفاصيل الخبر عبر لاعب فريق الرجاء الرياضي نوح وائل السعداوي على سعادته الكبيره بتحقيق النصول الخضر لانتصار ثمين على حساب نكانا الزامبي اول امس الاربعاء. وقال السعداوي في تصريح للصفحه الرسميه للنادي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: سعيد بالمجهودات اللي قدمناها في زامبيا وبنجاح في تسجيل الهدف الثاني، وغنواصل العمل بجد من اجل تقديم الاضافه للفريق. كنت سعيد بقياده فريقي للعوده بهذا الفوز المهم في رحلتنا القاريه، وهو الهدف اللي امن لنا ال3 نقاط وكملنا دقائق اللقاء باريحيه. امل فريق الرجاء الرياضي يتوج بطليل الخريف. وتوج امل فريق الرجاء الرياضي امس الخميس ببطوله الخريف، وذلك بعد فوزه على الاتحاد الرياضي المكناسي ب3 اهداف مقابل هدف واحد، وذلك في اطار جوله 15 من القسم الوطني الثاني هوات. وسجل اهداف الفريق الاخضر كل من حسين الرحيمي اللي وقع ثنائيه وهدف واحد من توقيع سفيان بن جديده. وانهى امل فريق الرجاء الرياضي الشطر الاول من القسم الوطني الثاني هوات في الصداره برصيد 34 نقطه، جمع من 11 فوز تعادل واحد و3 الهزائم. سجل خط هجومه 25 هدف وتلقت مرمى 11 هدف. الرجاء الرياضي يعلن مساندته المطلقه للسلامي ضد التصرفات المخله بالادب. وبتفاصيل الخبر خرج فريق الرجاء الرياضي على صمته وصدر بلاغ كيساند من خلاله الاطار الوطني جمال السلامي بعد اللافته المخله بالادب اللي رفعتها جهه مجهوله امام مركب الوازيس. وفيما يلي بلغ فريق الرجاء الرياضي على صفحته الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ردا على بعض التصرفات اللا اخلاقيه التي لا تمت بصله لمبادئ الروح الرياضيه من فئه مجهوله الهويه في حق مكونات الرجاء الرياضي وخاصه المدرب جمال السلامي. يؤكد رئيس النادي السيد رشيد الاندلسي مساندته المطلقه لمدرب الفريق، وينوه بالعمل الكبير والجاد الذي قدمه منذ توليه المهام على راس الاداره التقنيه للفريق. ويرفض رئيس النادي كل تصرف او توجه غير مسؤول قد يمس او يسيء لسمعه الاشخاص، كما يدعو في نفس الوقت كل مكونات النادي الى التآزر والوحده من اجل المصلحه العليا لفريق الرجاء الرياضي. فايدا ليلوزيتش يوجه نصيحه خاصه لنجم الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي.
وفي تفاصيل الخبر وجه الناخب الوطني البوسني فايدا ليلوزيتش نصيحه خاصه لنجم الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي، وذلك بعد المنادات عليه للمشاركه في مباراه موريتانيا وبوروندي لحساب جولته الخامسه والسادسه من تصفيات كان الكاميرون. واكد ليلوزيتش في الندوه الصحفيه اللي كشف فيها اللائحه المستدعات لمواجهه موريتانيا وبوروندي ان سفيان الرحيمي خاصو يقاتل بقوه لحجز مكانه اساسيه داخل التركيبه البشريه للاسود. واعترف ليلوزيتش ان مستوى سفيان الرحيمي تراجع بزاف بعد عودته من الكاميرون اللي خاض بها منافسه كاس افريقيا للاعبين المحليين مع المنتخب المحلي. ويذكر ان فايدا ليلوزيتش استدعى فريق الرجاء الرياضي جوج لاعبين، والامر كيتعلق بالحارس انس زنيتي والمهاجم سفيان الرحيمي. اجتماع بين جريندو ومؤطري الرجاء بعد اعلان تعاقدي معه. وفي التفاصيل عقد عبد اللطيف جريندو مدير تكوين فريق الرجاء الرياضي اول اجتماع ليه مع مؤطري الفريق الاخضر بعد تعيينه مدير المركز تكوينه بموجب عقد كيمتد ل6 اشهر. وقالت مصادر موثوقه داخل فريق الرجاء الرياضي ان الاجتماع شهد حضور مجموعه من اعضاء المكتب المديري للفريق الاخضر، وتخصص التعريف جريندو بجميع المؤطرين المتعاقدين مع فريق الرجاء الرياضي. وتابعت المصادر نفسها ان جريندو اطلع مؤطري الرجاء خلال الاجتماع ذاته على الخطوط العريضه لاستراتيجيه عمله، في انتظار انه يعقد معهم مستقبلا اجتماعات اسبوعيه بهدف الاطلاع على سير التكوين بالفريق الاخضر واللاعبين المؤهلين لاستمرار رفقته خلال السنوات المقبله. كان هذا اخر خبر رجوي في اعداد اليوم جورنال فاب. في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.